طلبت معطر فم بخاخ بالرقي والعنب، سعر الواحد 3. بسكت طهارة ب4000، طلبت واحد. فرشة تدليك الشعر والجسم، طلبت وحدة، هاي المرة الثانية أوفر من عندها، سعرها 3. جواريب سيليكون للقدم، تشققات القدم، ب4، وبلشر ب3، بعد واحد ضافت. طلبت هذا قطر الشعر، ينزل هيك على شكل فيونكة، سعره 2000. طلبت Ordinary العشق الأصلي، سعره 25. طلبت هذول الماشات الخماسية كلهم ب2000، يجننون. معطرات شعر سعرهم 3. beauty blender هدية، قلم كحل بيج هدية، وقلم مصحح حاجب هدية، وشفرات فلامينغو الأصلية هدية. بس، bye bye.